مش كل فولوينج ليه، تعالَ أقول لك إزاي ممكن يبقى الCRM هو خادع ليك أكتر ما يكون بيدّيك معلومات حقيقية. من واقع خبرتنا أكتر من 5 سنين في تخصص الreal estate بس، قابلنا المئات الآلاف من الlead generation، فشُفنا عُملا following كتير جدًا، واللي استشفيناه على مدار السنين اللي فاتت ديًّا إن الfollowing لا يكفي إن هو يكون deal، لإن في following بيبقى sales شركة broker بيعمل survey وعايز يشوف الmarket بيتحرك إزاي، فأنت تشوفه على الCRM فتحاسب الsales بتوعك عليه. وممكن كمان يبقى following عميل فضولي قاعد فاضي وحابب يتسلى في أي حاجة فبيسجل على الcampaign ويشوف. وممكن يبقى عميل اشترى قبل كده ومحتاج يسمع كلام جديدة التحركات بتاعة الmarket ويشوف هو اشترى كويس والّا لأ. وممكن يبقى عميل متردد قاعد بقى له شهور على نفس الcampaigns وعمّال بيسجّل وعمّال بيشتِّت نَفْسه أكتر وأكتر. فإحنا لمّا بنيجي نعمل insights مش بنعتمد إن نهاية المسار هي الfollowing، بالعكس، إحنا بنفكّر what is the next step after الfollowing، لإن إحنا لو هدفنا إن إحنا نثبت لك إن إحنا شاطرين، فإحنا كده، كده شاطرين، بس هدفنا إن إحنا الاتنين نبقى شاطرين مع بعض بناءً عن result بتتحرّك معانا كل يوم من following لdeals لretention للعُملا، فنبقى شُركا مع بعض أكتر من إن إحنا عايزين نجيب لك following. لو عايز sales funnel قوية بتعبّر عن العُملا اللي عندك بالprocess بتاعتهم كاملة، ابعت كلمة sales funnel في الرسايل وإحنا هنرُد عليك بكل التفاصيل.